النهاردة ان شاء الله هنعمل بديل لكتر تقطيع الورق بخامات سهلة وبسيطة وموجودة في كل مكان. ده طبعا كتر جاهز بيتباع في المكتبات والخامة بتاعته معدن زي ما احنا شايفين، لكن النهاردة احنا هنعمل كتر بتاعنا بخامات خشب. ممكن قطعة خشب زي دي، وممكن فرشة تلوين تكون قديمة ومستغنيين عنها، او ممكن غصون شجر جافة ممكن نستخدمها برضو بديل لقطعة الخشب او لفرشة التلوين القديمة. وهنحتاج طبعا لبديل لسلاح الكتر لان ده اهم قطعة موجودة معانا النهاردة، والبديل بتاعه هيكون مشرط طبي من اللي بيتباعوا في الصيدليات. ده شكل المشرط الطبي اللي بيتباع في الصيدليات واللي هنشتغل بيه النهاردة ان شاء الله. انا هستخدم الفرشة القديمة دي. هناخد مقاس المشرط على الخشب ونعلم بقلم رصاص، وهنفتح في الخشب من النص بالظبط، اما بمنشار صغير زي ده او باستخدام دريل كهرباء زي كده. والخشب هيبقى بالشكل ده. هنجيب السلاح ونعشقه جوه الخشب، وده يبقى شكل السلاح بتاعنا. بعد كده هنحتاج خيط تخين او خيط دبارة عشان نربط بيه. اهم حاجة نركز كويس في طريقة الربط. بنتني الخيط كده، بعدين بنجيبه هنا، بعدين بنلفه على الخشب كويس، يكون بقوة، الربط يكون بقوة. ولو الخيط ده مشيناه على حتة شمعة هيكون أقوى وأفضل. ونشد كويس الخيط واحنا بنربط عشان يحكم السلاح جوه الخشب. كده وصلنا للآخر. هناخد كمان ربطة أو ربطتين. بعد كده هندخل الخيط من هنا، ونروح ساحبينه. نتسحب كده للآخر، حكم الخيط بتاعنا كويس عشان ما يفكش خالص، وادي أهم حاجة. هنقص الخيط الزيادة. هنحرق طرف الخيط عشان ما يفكش خالص. وكده الكتر بتاعنا بقى جاهز للاستخدام. وفي اي وقت لو لقينا السلاح ده بقى تلم ومش عايز يشتغل زي ما بيحصل في اي كتر، نقدر نغيره بسلاح تاني او بمشرط تاني من الصيدلية وسعره زهيد جدا. يعني انا اشتريته بجنيه واحد بس، بجنيه مصري. الكتر ده طبعا مهم جدا بالنسبة لنا في الاعمال اليدوية. بنقدر نقطع بيه الورق، وبنقدر نفرغ بيه ستنسل سواء ورق او بلاستيك، وبنقدر كمان نقطع بيه العجائن بانواعها. كتر قوي جدا وحامي جدا كمان السلاح بتاعه. اتمنى انكم تجربوا وتعملوه بنفسكم. الطريقه سهله جدا زي ما احنا شايفين ومبتكلفش حاجه خالص. التكلفه تعتبر جنيه واحد فقط. واللي يجرب ويعمله بنفسه يكتب لي في الكومنتات ايه رايه في الطريقه وايه رايه في الكتر وشغال معاه كويس ولا لا. اللي عجب الشرح ما ينساش يدعمنا بلايك وشير للفيديو ويشترك في القناه عشان يوصله كل جديد باستمرار.